ما سكر ما سكر، عم مثل عم مثل. اختي يا جماعة المونجارو، المونجارو يا حبيبتي، المونجارو، المونجارو رح تقطع مصراني، انعقد مصراني. حياتي بسرعة مع حماتي والله ما هذا. اطلعوا اطلعوا من هون، من وين الطريق؟ منين ما بصير نطلع من هون. ما بصير. شو صار لك حياتي؟ لا ما كان في مونجارو مونجارو حماتي، انا قلت لك على الابره الثالثة بتبلش تحسي يلا يا ماما. مصاري ما فيني اوقف ولا دقيقة بقى بالسوق. منيح اللي منيح خلصنا. اطلعوا اطلعوا. يا عمي عن جد شو صار لك؟ ما عاد فيني عم دعس على اجري. يا اختي عم بحكي له. خلص وقف حياتي. لا حماتي شو مقالب ما مقالب، الله يسامحك. لك يا حماتي يا جماعة. كرمال الله لا تفوتي لعند سيفورا. لا يا عم لا لا حياتي حياتي. ما انت سائله ليش وقعت حماتي ولا ما وقعت؟ المهم اجريها مسكينه، رقبتها بتوجعك، رقبتك عم توجع. ها ما بدي ما بدي ادخلوا. يا اختي يا اختي يا اختي ديور، يا اختي نيرس، يا اختي يا اختي سبلاش شو شو سبا سبا هور هور هور. يا اختي يا امي دخيلك، يا امي دخيلك، حلم كل امرأة تدخلها. اي والله انا اشتهيت بس كان يعني جميع البراندات كلها. هلا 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 اختي. ماسكات لك. مين اللي انا اخي ما بدي ما بدي حياة الاغنياء بالطيارة، ما بدي. okay لشو لشو بده يحطوا لها ماسكات؟ ما شفنا لنا، شفتي بنتك فضينا لبنتي. اخذتها تبعيتي الجديدة لونها احمر، هذيك بتسطل، وهذا كمان بستخدمه بعد عندي منه منيح. رح اخذ highlighter كمان، هذا كان عندي منه جنن، منزلين كمان هدول. رح شوف اذا شو في كمان لازمني. مسكرة تبعتهم كمان حلو، بس هدول حبيبي يعني بعد بس هدول. بس هدول يعني عم شوف اذا ناقصني شيء ثاني. انت شو بك مستعجل؟ على فكرة حتى قلم الحواجب عندهم بجنن كثير، انا كنت استخدمه قبل، بس هذا افضل. بيجي في منه بيجي جل هاد، وفي منه بيجي هاد بيجي مع لون. شوفوا في عدة الوان، في الغامق، في الفاتح، في كثير درجات له. شو في كمان بناخذ؟ بدكم نعمل skin care بالطيارة؟ اعمل لريتشا، شو رايكم؟ عادي بنحط هيك ماسكات على البشرة. لا هاي المسكرة قبل، هاي اللي قبل كانت، وهي رجعت اخذت منها. هاي بتجنن، بس انا بدي ارجع اخذ اروح على المول الثاني عشان اجيب المسكرة الحمراء. اي نانسي ما بتجيب المسكرة تبعها، ما بتاخذ الا من عن جد ادمنتها كثير حلوة. تعال حبيبي نشوف اذا بناخذ ماسكات هيك للبشرة. وضع زوجي ما يمشي بسيفور. لا والله بس عن جد ناخذ هيك شوية ماسكات، صار لي منيح ما اهتم ببشرتي. شو يا عمري؟ اخذ لك بتشيخة؟ Yeah. صار صوتي كثير عريت صوتي. شوف شو ناقصنا هون ناخذ، عرفتوا؟ اخذ هذا البطيخ والليمونة. فضيناه لا. بكرهك بكرهك بكرهك. اطلعي اخذتي ماسكات واخذت ننوش جابت ماسكات عشان تعيشني حياة الأغنياء، نطلع بال business class نحط القناع. صار لي فترة منيحة ما كنت. لا الماسكات مهمين هدول عنده، لا عن جد. لا لا حلوين. شو جل حواجب و highlight. ايه بس ما هدولي، ما هدولي بس بيطلع الزلمة من جوا بس بس بس. نفس. على فكرة ما جبت لا foundation لا concealer لا لا. شكرا. ما جبت شيء يعني. شكرا لانك ما جبتي. شكرا. ما لازم، هو لو لازم اخذت، بس انا مو لازمني. بعرف بقى حبيبتي. شكرا شكرا شكرا. حاجتك شيء يا حماتي؟ خلونا نمشي والله اجرينا. بدنا نروح. ما تعبتي؟ بكره بتقولي لي رقبتك رقبتك رقبتي يا ابني يا ابني يا ابني رقبتي. حماتي اللي هي حياة تركيا. خلينا نروح نحن. هاتي لسوق عنك، هاتي اعطيني، تعي معي تركيا. معقول السنة شو منزلين اشياء بتجن. ماما تعي بس نلقي نظرة، نلقي نظرة انه عبالي انا هاي السنة جيب لون موف. wow شو منزلين، كثير حلوة هي عن جد. شايفين كيف عم يتحركوا هيك؟ wow عم حبيتها. هدول الشجر عندي منهم. في هي ماما ما شفتيها، تعي. عن جد هدول، بس امي هدول مو بغار على فكرة. هدول ما مو بغارة، لا غير شيء. هدول هدول قصص ثلج وما ثلج، شايفة؟ شايفين كيف عن جد حلوين كثير، نازلين اشياء السنة حرفيا بتجنن. فينا ندخل ما فينا ندخل خارج خلص. شايفين شو في اشياء السنة حتكون الزينة، شايفة؟ بس اوه شوفي العجلة كثير فيها اشياء حلوة. wow والله هالسنة منزلين اشياء بتسطر، حبيت. طلعوا لسه جوا، wow. لا لا السنة ان شاء الله رح تكون الزينة غير شكل، والله مولعة مولعة. شوفي هون كاملة، مدينة كاملة. شوفي هي كمان كثير حلوة. لا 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 ايه المدينة الكاملة مع مع الغزلان، مع هدول هيك الغزلان عن جد كثير حلوة تطلع. wow. تعال بس نلقي نظرة على الألوان تبع هلا هذا مو موف، لون كثير طلع شو عم صور أنا. شوفوا هذا اللون كيف. والله بعد معي وقت اشوف، بس هيك نعمل برمة. شايفين؟ هاي شوفي ماما هذا الموف. okay رح والله رح تشوفي هذا اللون، هذا اللون بس ماني لا في منه صغير. بنشوف شنو نعمل السنة، بما انه انا عندي بالبيت عندي احمر وعندي فضي وعندي off white وعندي ذهبي وعندي ازرق. هي السنة لازم نجدد بقى. طلع حتى في صحون bye bye. طلعوا حتى جايبين من هدول. هلا انا عندي مثل هذا بس زغطور مو كتير كبير، بما انه بس امي هدول صغار، انا كشجرتي حتكون كبيرة فبدي هذا القياس. بدي قياس. تاخذي هذا. لا امي هذا احمر، هذا ذهبي. دائما بدنا مثله فضي. تلاقي جوا ما ليش سكر. ليش شايفين بالزاوية؟ خلص في اشياء حلوة عندهم عن جد بيجننوا كثير حلوين. حبيت انا هالسنة حابة، شايفين هي الشجرة يكون هيك فيها ثلج، بس هي مرشوشه بطريقة غير، في منها بيجي ثلج معبى اكثر. شوف الكاميرا ما بعرف شو صار معباي اكثر. تعي يا عزيزتي، توفقنا بثياب كثير حلوين برغم ساعة جبنا اشياء كثير حلوة بتجنن. لازم بكره ننزل بكير، بس بكره بدنا نشوف. شوفوا هون حاطين هدايا. لا لا السنة والله في اشياء بتجنن رح نعملها ان شاء الله، رح شارككم كل شيء. المول سكر بس يعني عم شوف اذا في شيء محلات فاتحة، اذا بدها تتوفق بشيء. بتعرف اخر بيعه تكون هيك تتوفق باشياء بسرعة. والله تبع ال make up بعده فاتح، سيفورا بعده فاتح. لا تسكر. تعي من هون طريقنا. لا صحيح امي بدها تروح من هون. كثير بحب مشط في شعراتي وهو جل، ما رح يبين معكم. شايفين؟ حاطه نفسه على حواجبي، كثير كثير حلو. كيف رح اخذ من هاد.